عليكم كل عربي في حقي صديق كلام. ايش انت كلام بانجلا ما في معلوم. ايش كلام بانجلا. انا دحين جيبوا عربي شويه بس. انا ايش كلام بانجلا. سوي نفرات لازم سوي مسلم نفر سوي صلاة لازم. انا هذا كلام. انا شويه نفرات شوق سوي عمره كويس الحمد لله. مكة مدينة امشي كويس مكان كويس. لازم اول في فرض صلاة. الله سوي صلاة فرض. نفرض سوي عمرة أنا شوف ارجع ما في صلاة ليش؟ هذا غلطان. أول في صلاة فرض. فرض سوي صلاة بعدين أنت تاني مكان امشي مكة مدينة كويس كله كويس. لازم حساب. أنت موت أنا موت كله نفر موت وهيديهم كله نفر موت. دحين أنا موت أنت موت لازم حساب. أنت موت أنا موت لازم أول فرض صلاة حساب. بعدين في نبي سنة لازم سوي سنة فرض واجب كله سوي. أنا كلام أول في فرض 5 وقت صلاة لازم سوي. شكرا حبيبي بعدين كلام.